تشخر، تقوم من النوم وانت تعبان، شريكك في الغرفة يقول يوقف عندك النفس أثناء النوم. يمكن سمعت عن جهاز السيباب، بس هل سمعت عن جهاز الإكسايتوزا؟ الفرق بينهم باختصار السيباب تلبسه وانت نايم، يضخ لك هواء ويفتح لك مجرى التنفس، ويستخدم لكل الحالات بس بالأخص المتوسطة والشديدة. الإكسايتوزا هذا تستخدمه وانت مو تعي، قاعد 20 دقيقة باليوم بس، يقوي لك عضلات اللسان ومجرى التنفس، يناسب الشخير والحالات البسيطة من الاختناق الليلي. تواصل ويانا عشان نعرف الأنسب لك. سلامتكم.